السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير. اليوم وصفتي مارشميلو. بنصور معكم مارشميلو. قبل ما ندوزو ان شاء الله المقادير، ما تنسوش ابوني وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد ان شاء الله. دابا ان شاء الله ندوزو للطريقه. قبل ما نوريكم الطريقه، غادي نقدم لكم المقادير. عندنا هنايا سكر كلاصي. هذا ما غاديش نعطيكم العبار لحقاش غنديرو غير في المول. عندنا ثاني نفس القياس ديال السكر كلاصي، عندنا ديال النشا. عندنا واحد زلافه ديال السنيده، ملون غذائي، الجيلاتين غبره ماشي ورقه، حلال هي غبره. اول حاجه باش غنبداو، عندنا هاد المول ديال الزاج، غادي نديرو ليه هاد البابي ديال الحلوى، وغادي نحاولوا ندهنوا ليه، نخلطوا سكر كلاصي مع النشا. مثلا غنديروا 2 معالق ديال السكر كلاصي ولا 3. غادي نديروا ليه 3 ديال المعالق ديال النشا. بغيت نديرها لوليداتي وبغيت نجربها معكم، نشاركها معكم. غادي نخلطوه بحال هكا. هذا غنديروه في المول باش مارشميلو ملي غنديروها في المول ما تلصقش. دابا ان شاء الله نديرو هاد الطريقه هذه، يعني نكثروا باش ملي تصاوبوا مارشميلو. هاد مارشميلو بعدا نعرف لكم بعدا مارشميلو هي حلوه بونبون كيتصاوب، وبغيت نشاركها معكم. يعني ما تخليوش المول عريان ما ديروش حتى بلاصه، ما تخليوها خاويه من السكر والنشا. حاولوا نسرحوها على المول. هذا غادي نخلوه جنب حتى نوجدوا مارشميلو ونتلاقاو ان شاء الله من بعد. ان شاء الله دابا ندوزو الطريقه ديال المارشميلو. غادي نديرو هاد الزلافه ديال السنيده، يعني 2 دراهم ديال السنيده. هاد المارشميلو ما كطلعش غاليه، ما كتفوتش واحد 15 درهم. غنديروها في واحد الكاسرونه وغنزيدو عليها نص زلافه ديال الماء. غادي نحطوها فوق البوطه حتى كتغلي، وغادي نوريكم الطريقه ديالها ان شاء الله. من بعد ما درنا السكر والماء فوق البوطه يطيب، دابا غادي نديرو نص كاس ديال الماء. هاد نص كاس ديال الماء يكون طايب، يكون سخون، وغنزيدو عليه 2 معالق ديال الجيلاتين غبره. بحال هكا. غنزيدو واحد شويه لحقاش الاولى ما عمرتهاش والثانيه ما عمرتهاش. بحال هكا. وغادي نحركو مزيان. يعني غنذوبوها في هاد الماء سخون. غادي نخليوها على جنب بلا ما طاب لينا السكر، ونتلاقاو ان شاء الله. كنديروا السنيده والماء فوق النار، وكيطيب على هذا الشكل هذا. يعني ما بغيناش يتحرق لينا السكر والماء.
وعندنا واحد الطريقه، واحد التجربه كنجربوا بها بانه السكر يعني النتيجه اللي بغيناها غنوريها لكم ان شاء الله في هذيك التجربه. نتلاقاو ان شاء الله من بعد ما يطيب لينا السكر. التجربه اللي قلت لكم، غنشدو واحد المعلقه من داك السكر اللي طيبناه، معلقه من هاد السكر هذا اللي طاب، وكنديروه في كاس ديال الماء، كنهزو معلقه بحال هكا كنديروها وسط الماء، وكنهزو داك السكر اللي خويناه في وسط الماء. خاصو يجينا على هاد الطريقه هادي، يجي بحال هكا، يعني يجي ما يجيش جاري، يعني كيتجمع. ها الطريقه اللي كتجي هذه هي التيست، هذه هي العمليه اللي كيديرها الميزان ديال الحراره ديال الطياب، هي هذه الطريقه. دابا ان شاء الله غادي نكملوا. غادي نشدو هاد السكر، غادي نخويوه هنا بحال الزلافه كبيره، غنزيدو عليه الجيلاتين، 3 المعالق ديال الجيلاتين اللي ذوبناه في الماء سخون. وغادي دابا نخدموه بالكرات ديال الضو، غادي نخدموه بهاد حتى يبيض، وغادي نوريكم الطريقه كيفاش غادي يجي ان شاء الله. غادي نبداو ان شاء الله على بركه الله. غنبقاو على هاد الطريقه حتى نوريكم الطريقه النهائيه ديالها. كنبقاو على هاد الشكل هذا حتى كيطلع لينا هاد المارشميلو. كيفاش كيكون، كيفاش درتو النوبه الاولى كيولى. دابا ان شاء الله غادي نديرو في المول. كيجيو ساهلين وزوينين، تقدروا تصوبوهم تذوقوا بهم حلوه ديال عيد الميلاد، تقدروا تشاركوها مع وليداتكم تفرحوهم. اي حاجه صوبتوها في الدار كتجي غزاله وكتجي زوينه. دابا غنجيبوا هذا المول هذا اللي درنا فيه السكر كلاصي والنشا، غادي نخويو البيض هو الاول. سمحوا لي نحركو واحد شويه حيت السكر كيبقى تحت. حتى المول عندي كبير، نقدر ندير هاد ليمون سيليكون. ثم غادي نجربوهم نديروهم معكم. غادي نبداو نعمرو، شوفوا واش قابله معكم الكاميرا. غادي نبداو نعمرو بحال هكا بالعاشق وبشويه حيت سخان. كتكون هاد الحلوه هادي سخونه بزاف، وحدوا ريوسكم من يديكم لا تحرقوا. غندير غير شويه في البيض وشويه غادي ندير اللون، غندير ملون غذائي في الاحمر باش يجيو فيهم جوج الالوان. غادي نبقاو على هاد الطريقه هادي حتى نكملوا المول كامل. وغادي نوريكم ملي غادي نلون ملي غنلون مارشميلو. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60 61 62 63 64 65 66 67 68 69 70 71 72 73 74 75 76 77 78 79 80 81 82 83 84 85 86 87 88 89 90 91 92 93 94 95 96 97 98 99 100 101 102 103 104 105 106 107 108 109 110 111 112 113 114 115 116 117 118 119 120 121 122 123 124 125 126 127 128 129 130 131 132 133 134 135 136 137 138 139 140 141 142 143 144 145 146 147 148 149 150 151 152 153 154 155 156 157 158
ونتلاقاو ان شاء الله. من بعد بقى لي واحد شويه، درت ليه هذا الملون غذائي، اللون ديالو احمر، درت غير شويه، بغيت الغوز ما بغيتش الاحمر. كيجي على هذا الشكل، حركته خلطته مزيان. اللون اللي كيجي هو هذا. وغادي نضيفو على هذا، انا خديت غير الماء صغير حقاش هذاك الاولاني اللي وريتكم جاني كبير، ما غاديش تجي مارشميلو غليظه، حنا بغيناها تجي عاليه شويه. غادي نعمر هذا المول ونتلاقاو ان شاء الله من بعد الشكل النهائي ديال المارشميلو. الشكل النهائي ديال المارشميلو جا على هذا الشكل هذا. من بعد ما نشف واحد ساعه ديال المكانه ماشي اكثر، كتشدوه كتديروه وسط النشا والسكر كلاصي وكتقطعوه بالموس. كيجي على هذا الشكل هذا، كيجي بومبي. ضروري دوزوه في شويه ديال السكر كلاصي والنشا باش ما يتلصقش لينا في يدينا، وكيجي على هذا الشكل وكيجي رائع وزوين. وهذا الشكل الاخر درتو في ليمون سيليكون حتى هو كيجي بحال هكا. نتمنى يعجبكم وتجربوه وتبارطاجوه مع الاهل والاصدقاء، وما تنساوش ديروا لي جيم. والسلام عليكم.